لاباس عليكم بخير. راه توحشناكم حتى حنا وسمحوا لنا على التعطيل هذا، الله يرحم لكم الشد معكم ديال الوطني وراكم عارفين الحفاظه. المهم الدراري، اليوم جبنا لكم فيديو جديد. الدري مسكين كان عنده الوطني وانايا مشاكل اصابه وشحال من حاجه. لا لا يلاه ما تبكيش اخويا، كل واحد وظروفه. المهم الدراري، اليوم رجعنا لكم في سلسلة ازار نار الباله، وغنديروا واحد الفيديو زوين وتفرجوا فيه كامل، الله يرحم لكم الشد. واليوم وما تنساش اذا كنتي جديد اول مرة كتفرج فينا دير abonner، ديروا معكم like باش تدعمونا هادشي ديال like و subscribe، وما تنساوش ديروا معكم واحد commentaire، حيت شحال باقي مليح شي فيديو. كثروا من les commentaires، كل واحد فيكم يدير 5 les commentaires، 10 كومونتيرات، كتبوا اللي بغيتو تكتبوا. ومن اليوم ان شاء الله غنكون الفيديوهات ان شاء الله دابا الصيف بالباله الدراري. شوف، اول challenge عندنا اللي هو غادي نديروا لعبه الاشارات. الاشارات غنشرحوا لهم واحد الانسان. هذا الانسان هذا راه شوف تبارك الله عليه، كيمثل المغرب واحد النسبة اللي واعرة بزاف، واخا ما كنعرفش نوصف مزيان ولكن كنوصف داكشي من القلب، يعني داكشي كيخرج من الاعماق. وهذا الانسان هو بونو مول الضحكة. بونو مول الضحكة هو اللي غادي كيغادي ديال المغرب، فهمتي؟ اييه، وغادي نوصفوه وغادي نشوفو واش يعرفوا ولا لا. وقبل ما نبداو الدراري غادي نقول لكم بلي راه اللي خسر فينا انا ولا عبد الصمد غادي يدير واحد الحكمة، اللي خسر غادي يشرب بيضة خضراء. بيضة خضراء، بيضة صحية. دابا المشكل عندك دير بحالي، وانت دابا دير بحالي. انا عندي فكرة، حتى انا عندي فكرة، حتى انا عندي فكرة. عرفتي شوف بونو بونو بونو. يا الله واعرة والله. الو الو، راه كنقولوا السلام اخويا، راه ماشي appel. بحال نلعبوا انا كاع تحدي، الله يرحم لك الوالدين. ما هو تنشرح لك واحد الحاجة وانت غتعرف شنو هي، فهمتي؟ يلاه سير حلف، ركز معايا، ركز مزيان. ها ياك ياك. ها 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 بونو. كاين عشيري، طيب اجعل ربي يهني عليك. كاين شي ربحه ولا والو؟ الربحه نجحت الباك. المهم الدراري، التحدي الاول داز بخير وعلى خير، بجوجنا عندنا دابا نقطة اول محاولة، هادشي اول محاولة. easy ساهل بوينو، فهمتي؟ المهم دابا ندوزو لل challenge الثاني، وفي هاد ال challenge الثاني الدراري خاصنا نضحكو شي واحد اي حاجة. المهم خصك تضحكو نكتة، تصرف، اي حاجة. المهم خاصك تضحكو، وعندك محاولة وحده، ما ضحكتيش في محاولة وحده مشات لك النقطة ديالك. يلاه نبداو على ضرب هادشي. انت الاول. فين اخويا عثمان؟ سير. هاني ليا كلشي بخير مرتاح؟ لاباس الله يكبر بك. قول لي نعاود لك واحد النكتة. باغي تضحك، باغي تضحك. دابا هادو ثلاثة ديال الشفار. ما كرهناش. دابا هادو ثلاثة ديال الشفار هربين لواحد البوليسي. واحد مشى تخبى في واحد ال poteau، الثاني تخبى تحت واحد الطوموبيل، الثالث تخبى تحت واحد الحماره. مشى البوليسي عند داك الاولاني اللي مخبي في ال poteau، قال لي انا راه mécanicien راني خدام. مشى الاولاني ماشي mécanicien، électricien. الثاني مشى عنده لقاه تحت الطوموبيل، قال لي راني mécanicien. مشى عند خونا الثالث تحت الحماره، قال لي يلاه تولد. واش هادشي كيضحك؟ واش طاب مريض؟ واش هو طاب مريض كضحك؟ واش طاب مريض؟ واش اصاحبي كضحك؟ انا صاحبي واه صاحبي شي ديالك. والله الا ضحكت، والله الا شديت حسنه. وشوف كتستريم. لا واش مستريم عشير؟ ولا شوف انا عاود لك واحد النكتة. عاود يا خويا. وخاصك تضحك. قال لك هذا واحد الفار مشى هو صحابو للحمام، ياك؟ زين. مشى هو صحابو للحمام وزلق فاطاش ويقول لهم لا. المهم الدراري، حنا سالينا عاوتاني هاد ال challenge ديال خصنا نضحكوا شي واحد، واتفقنا فيه بجوجنا ضحكنا داك الشخص ولينا clown دابا والله الا سخرية القدر. وال challenge الموالي اللي هو مرحبا بك. فهاد ال challenge هذا غادي خصنا نقنعوا شي واحد باش انه ينضم للعائلة ديالنا ويدير abonner. ايوا الكاميرا. فين اخويا طه؟ فين اخوتي؟ واش قالوا عليا كلشي بخير؟ صوروني. ابتسامة قصيره. ابتسامة عريضه. عشيري واداك بخير. الله يكبر بك. Challenge ديال الدراري خويا، طلع عندي واحد challenge ديالك وبغيتك تعاوني فيه. ايه قرع. ادخل عندي ال chaîne YouTube وغادير لي abonner. دابا هي الاول. العز العز العز. واش داير؟ ايوا اسامة خطير كاين، الله يهضر عليه. العز العز خويا طالع العز. انت تستاهل تدخل عندي ال serveur ديالي في ال Discord بالرجل. الله يكبر بكم والله. تنتفرج في الفيديوهات كاملين، ندير لايكات، تنسى الدراري. العز العز عشيري العز. خرج من الازار الله تمشي. الله يكبر بكم، الله يسهل عليكم الدراري، سيروا الله في راسكم. الناس زوينين والله الا الناس زوينين بالله، هادو كنحبهم. واش البيبي؟ واداك يا سلام. كشي مزيان صحيحه. والله الحمد لله. ابي ما تقدر تدير abonner. L'abonné excuse me، اش كتقول؟ دير لي abonner في اليوتيوب. في اليوتيوب. مرحبا حبيبي، مرحبا مرحبا. شنو سميت الشيء؟ نكتبها لك ولا نقولها لك؟ سير سير قول. اسامة خطير، OUSSAMA KHATER. خطير. Yes. مرحبا. دابا احسن بلاصة في الصيف باش شوف أقول. شوف دير abonner، شوف نشوف. مرحبا يا شيخ. سير الله يعفو عليك. تحياتي راجل زين، الله يسهل عليكم. الله يزوجك. المهم الدراري ال challenge ديال مرحبا بك حنا سالينا، ودابا غادي ندوزو لل challenge الموالي ديال زدام بومبح. فهاد ال challenge ديال زدام بومبح غادي نلعبوه على ثلاثه، ورقة المقص، اللي وصل ثلاثة الاول غادي يربح. المهم غادي نلعب انا الاول، عاوتاني عبد الصمد هو الثاني، ونشوفوا واش فهمتي. حتى دابا حنا متعادلين في النقط، كاع les challenges ربحناهم. Easy ميزي كيزي. أنا عشيري. هانيا كلشي بخير. الله يحفظك ليا خو أسامة. الله يكبر بك. قول لي لعبوا لك واحد اللعبة. هاي. ورق حجر مقص على ثلاثة. يلا سهل. سير. ورق حجر حجر. مقص. واش اللي ما كتبانش الناس. هزيتك هزيتك هزيتك، شنو درتي؟ ورقة مقص. مقص. واخا يديك يديك، حاول تجيبها في الوسط تاع الكاميرا باش نشوفوها. ورق حجر مقص. 1-0. 1-0. ورق حجر حجر. مقص. 2-0. ورق حجر حجر. مقص. مقص. ربحتك 2-1. 2-1 2-1. ورق حجر مقص. مقص. العز. 3. زدتيني خو. 3-1. ماشي مشكل ماشي مشكل، تبارك الله عليك. تلعب مع الدري، تلعب مع الدري. سهل. قسيمة خاص. انا ما تغشنيش، انا الله يخليك الوالدين ما تغشنيش. لا لا ما نخصكش. سهل. لا لا. سهل. ورق حجر حجر مقص. مقص. يلا سهل. ورق حجر مقص. ايه عجاج. جمع جمع راسك ليا، جمع راسك. ورق حجر مقص. هادي بقى. دابا في التحدي الاخير، وحده فيهم غادي تكون كذبه، لا جوج غادي يكونوا كذبه وحده غادي تكون صحيحه. المهم الدراري صافي راه فكرنا في داكشي اللي غادي نقولوا. يكونوا جوج خطا وواحد الحاجة اللي عندنا صحيح. واحد الحاجة. بحال هكذا دابا انا نقول لهم عندي PC، عندي Xbox، وعندي iPhone 17 Pro Max. انا عندي PC. حتى انا الدراري غادي نقول لهم دابا عندي Play 5 وعندي GTA 6 شاريها وكنتسناها تجي بسموي، وعندي نضاضر كيوريو القلوبه بلاصة الضواو. وراه عنده هايبان هايبان هايبان. شتي القلب. المهم الدراري هادشي كاين ونبداو ال challenge ديالنا. او لا كليك الدراري. Ça va bien، qu'est-ce qu'il y a؟ لاباس عليك؟ الله يلا tranquille، الله يحفظك. غنقول لك ثلاث الحوايج ياك؟ يا سوري اخويا. هو الحاجة اللي هي اللي عندي PC، عندي Xbox، عندي iPhone 17 Pro Max. اش عندي؟ هذا غادي يكون PC، عندك PC عشير. صافي الله يحفظك. انت اخويا دري بغيت دابا نوبتي ياك؟ عندي Play 5 ياك؟ سير. كومونديت GTA 6، عندي نضاضر بلاصة الضواو كيبينوا لك القلوبه. GTA 6 صح؟ لا صحيح. ويلي راه لي دوك النظاظر اخويا. باها. ايه ويلي لا ديكور. المهم الدراري هذا هو اللفة ديال الفيديو ديالنا. خويا دري غيشرب البيض غيرضي عليه. سير فين نعس انا يا صاحبي. اشرب واحد البيضة ما شفتيهاش اليوم غتشربها غدا. راه جبت الباك. عقلي كبير فهمتي، عقلي ما كينساش. اول دابا. في راسك اول مرة نخسر في شي challenge دابا في ال chaîne ديالي كاملة من الاول حتى دابا، اول مرة حيت نخسر. كاين انا، حيت التحدي ديالي انا وياك بيضة بيضة. جاء يوم الحكمة واليوم غادي نشرب بيضه. بسم الله، توكلت على الله. صراحة هادشي راه صحة باش تعرفوا، راه البيض صحي. الا كان بلدي ما كنصحكمش ديروا هادشي في الدار، هادشي ما ديروش في الدار. جايك مسلوقة هذيك؟ لا. ما مسلوقاش. بسم الله. ولا بلا مرسى. واه. الحمد لله. واو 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 واو. يلا الله يعاونكم الدراري، سنة تحدي وسنة الفيديو. يلا peace and love ليكس. الفيديو الجاي ان شاء الله. شحال هادي كنا دون كبر ولا وخاطر ديما لا كبر جوا كل بالا اه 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 ديما انا بلا بالا ديما شتين ستون انا ديما دير بالبالا اه اه.